اللي سمع محمد داك الدقان ناض كيجري حل الباب، قال لي وهو كيترعد منين فات؟ لقيت جثة من داكشي اللي شفتو في الحي. كان غادي يدخل يدفنها ولا يدوي معاها، لكن بالخلعة سد الباب وهرب لبيته. ولكن المفاجأة لقاها جالسة فوق الناموسية، بدات كتهضر معاه وبصوت بارد قالت ليه مالك خفتي؟ انا غير بغيت نوصل لك رسالة من سكان الحي، قالوا ليك مرحبا بيك في اي وقت، سرق اللي بغيتي، غير هاد السر يبقى بيناتنا. انا جاوبته الا كان سر علاش كتحكي ليا؟ رد عليا محمد وقال عييت من هادشي، بديت كنعيش مع جثث كتحرك كتشوف كتضحك وكتبكي بلا روح، حياتي تقلبات وما بقيت قادر نتحمل. بقى ساكت شوية ومن بعد قالها هل القرر وغادي تشوف كل شي بعينك، ودير like و subscribe باش توصلك باقي الاجزاء.